الطريق سالك للحياة. نم يا صديقي، وعندما تصحو امسح عينيك من أحلامها، ضع غطاء ليلك جانبا، نحن بخير لأنك هناك. اطمئن، الرصاص الذي ينتظرك لن يصلنا، لأنك هناك بجسدك العاري تستقبل كل الرصاص الموجه لرؤوسنا. في الليل تنام قلوبنا الغافلة، تنام اللحظة الهاربة، لا ندري أي خيار ينتظرنا، أما أنت تعرف أن الطريق أمامك سالك للبياض، غلقة في قلبك أو في رأس الظلام خلف سياج المقبرة. لا تخلع نعليك، ضع قلبك على الطريق وامضي، اترك جثة مثقوبة القلب، اترك هوية الأحوال المدنية، صمتك الأخير أمام كلماتها، لهفتها، حيرتها، حلمها، وهي تقول ستعود، لكنك فضلت أن تتلقى الرصاص بصدرك رصاصة رصاصة، لأنك ملح خارج من ترابها، لأنك ذاك الولد الساكن دروبها، تشم عطر الرسائل من مراهقة في الحي، تبعث الوردات سرا لنافذتها. لم تكبر، صدقني ستعود، ما زلت تراهق 20 شمعة لا تذوب. في عيدك القادم قرب قبر رسمته لها في رسالتك الأخيرة، هنا سنحتفل. قلت لها بينما الرصاصة تأكل قلبك الصغير، من يخبرها أن الرصاصة لم تمر على صورتها؟ من يقول لها كان حريصا جدا على دمعة تركتها صورتك على كفه حين غادرته الروح، عصفورا يرفرف قربه. نسخة منه إلى السيد النائب، لأنه تحدث كثيرا عنه بسوء. نسخة منه إلى الشيخ المحترم، لأنه يسكن فنادق لا خنادق. نسخة منه إلى الخالق العظيم، ابننا بين يديك، أنت تعرفه، لم يحب غيرك والبلاد، كان يصلي ليل نهار، وحين استقرت الرصاصة في صدره ذكرك كثيرا وأوصاك بها. هي التي ستصلي مرتين، مرة له ومرة للغائب في روحها. يا الله، يخاف الظلمة، اجعل نجوم رحمتك ضياء لياليه. ابننا يعشق وردة، ازرع من عطر محبتك حقلا لأغانيه.